اليوم نلتقي أيها المبرمجون لنتعلم كيف نصنع نافذة تقوم بعملية البحث. لنفترض لدينا جدول، هذا الجدول له برمجة الفيجوال بيزك الخاصة بعملية البحث. لنشاهد ما تم برمجته: خانة لإدخال البند المطلوب للبحث، وزر فإذا تم استنتاجه. عندما ننقل نلاحظ عندما ننقل يعطينا أنها موجودة في السطر الرابع ذات تسلسل 4، وإنها موجودة في التسلسل الثالث. هذا ما تم استنتاجه. ونستطيع أن نحذف إذا أردنا. هل تريد حذف بيانات؟ نلاحظ أن جيم 4 تم حذفها، وأيضا حذف هل تريد حذف البيانات أيضا، فإذا لم يبقى لدينا جيم 4، وهذه النتيجة تعطي 0. فإذا البرنامج في البداية يوجد عملية إقلاع، ثم عملية زر بحث وزر حذف وعملية تحديد على القائمة التي تظهر البيانات. نلاحظ عملية الإقلاع يطلب منا برمجة list book 1 أنها عبارة عن عمودان، عدد 2، ويعطينا أبعاد العمود الأول وأبعاد العمود الثاني. أما زر البحث فيقوم بعملية تعريف متحول ومتغير أول ومتغير ثاني ومتغير ثالث، ويقول أن المتغير يساوي اسم الورقة، ثم المتغير الثاني يساوي اسم الورقة مع أول خانة أول خلية مع عدد الأوراق الموجودين في هذا الجدول والذي يحتوي هذا الجدول. فإن هذا المتغير عرف عدد الأسطر. هنا تقول الإف إذا كانت list book 1 قيمتها فراغ أي لا تساوي شيئا، فإذا سوف نحصل على الإنهاء. أما إذا كانت تساوي شيئا يطلب من list book أن تمسح نفسها، تمسح البيانات القديمة. وبذلك تبدأ الحلقة لكي نبحث عن هذا المضمون. تم تسجيل جورج 4 لنفترض، فإذا يقول أن الآي يساوي 1 إلى المتغير الذي نحن عرفنا عدد الأسطر الموجودة في هذا الجدول. فإذا يبدأ البحث، يقول إذا الورقة، المتغير أخذ اسمه، إذا الورقة بالخلية الأولى بأبعادها تساوي ما تم تسجيله في خانة الإدخال، إذا توافق هذا الشرط نعطي للقائمة لجدول إدراج المحتويات list book أنها تضيف بند جديد بما يحتويه السطر. فإذا بهذه الحالة نحن لدينا البيانات يتم إضافة السطر. هذا هو زر البحث. لنلاحظ العملية التجريبية. فإذا نحن هنا عند الإقلاع تم تعريف أنها سوف تأخذ هذه المحتويات. الآن تم حذف الموجود وتم تحديد أنها موجودة في الخانة السادسة ورقمها 6 وسطرها هو الرابع. إذا تم طلب حذف فإننا، هل أنت متأكد، يتم حذف البيانات. فإذا الآن سوف نتعلم كيف ننقل على هذه القائمة لكي يستجر لنا أنها بأي سطر موجود
وما هو رقمها. إذا تم تحديد جزء 2 لنفترض، فإنها تحتوي على إنها موجودة بالرقم 2 والسطر الخامس. رقم 2 والسطر الخامس، وهذه إنها موجودة برقم 2 والسطر الخامس. إذا تم طلب الحذف، هل تريد؟ نعم. فإذا انتهت عملية البحث الموجودة، بقيت 2 والسطر الثاني، فإذا إنها موجودة في الثاني والسطر الثاني، إنها لم يبقى منها شيء. فإذا البرمجة الموجودة هي عملية التحديد، نقر مرة واحدة على الليست. تقول المتغير أول، ثاني، ثالث، رابع، خامس. يأخذ المتغير عدد الليست بوكس الموجودة، ما هي البيانات الموجودة بالليست بوكس. ثم المتغير الآخر يأخذ أن الورقة التي نحن نقف عليها والخلية الأولى التي هي نقف عليها عدد هذا المجال، عدد الجدول الموجود في هذه الورقة. ثم تقول المتغير الآخر أنني أساوي الورقة ذات الاسم وأساوي المجال من أي 2 إلى الأي على حسب الرقم الذي استنتج من أسطر الجدول بشكل كامل. فإذا تبدأ الحلقة هنا إلى أن تنتهي، وتقول إذا الآي كانت 0، فإذا سوف ننتهي إلى آخر سطر أو آخر رقم من الجدول، من القائمة list book. فإذا سوف نبدأ نرى بهذه القائمة ماذا تحتوي. تقول إذا القائمة إذا حددنا الأول بند من القائمة كانت true هي نفسها، فإذا نأخذ الاي دي ونأخذ رقم، إذا نأخذ رقم العمود ونعرف بأي سطر موجود هذا الرقم، إنه يعطينا رقم السطر. فإذا المتغير الأول والمتغير الثاني يعرض لدينا رقم السطر. إن هذا الرسالة الأولى، هذه الرسالة الثانية التي تعرض رقم السطر. لنأخذ ظل الحذف الذي سوف يتابع مراحل الحذف. إنه يأخذ المتغير الأول والثاني. يقول المتغير الأول أنني أساوي عدد الأسطر الموجودة بالليست بوك، وهنا if تقول إذا هذا العدد يساوي 0 فإذا انتهت البرمجة. أما إذا لم تساوي 0، المتغير يأخذ قيمة ما سوف يطلبه المستخدم عندما نعرض له رسالة هل تريد الحذف. إذا قال المستخدم، لاحظ أخرى، إذا قال المستخدم أنني صح، أنني أريد الحذف، فإذا يقوم ويذهب إلى الشيت نفسها ويحدد المجال الذي هو نفسه الخلية التابعة للتحديد بالعمود الأول والخلية التابعة للتحديد بالعمود بالخانة الرابع ويحذفها. فإذا نحن نلاحظ أنها انحذفت لأن هذا المتغير من المتغيرات المجمدة في الأعلى لكي يتم الاحتفاظ بقيمتها عندما يكون النموذج فعالا. عندما ننتقل من ظل إلى ظل هذه القيمة يبقى محتفظ بها. فإذا من البرامج المهمة جدا، وهي تعالج عدة أمور، تقوم بعملية البحث وتظهر نتائج البحث وتقوم بعملية الحذف، وعند النقل عليها تقول أن هذه الخانة خاصة بالبند الفلاني الموجود في السطر الفلاني. شكرا لمتابعتكم، نلتقي غدا إن شاء الله في برمجة جديدة مفيدة أيضا إن شاء الله.